العربي من groupe سولدادوس، النادي الافريقي. لو كان تقولنا شنو المشكل الاخرانية اللي سمعنا بها البارح بعد ماتش بنزرت؟ والله يا خويا، عباد قاعدة تخدم في دخلة جمعة كاملة، يجيك نهار الاربعاء يقول لك راهو طرح اقل من 20 سنة ما تدخلش، دخل جيب انت الدخلة نتاعك ما تدخلهاش. حكايات راهي ما تجيش، خلو راهي حكايات كبار تضيع عباد تفهم كورة، يقولوا راهي عباد تفهم في الكورة. عباد خويا ذي ما تحبش عباد تريد من الاخر. groupات راهي تونس راهي قاعدة تخدم على روحها، هما راهم قاعدين الكبارات هذوما اللي شادين وزارة الداخلية، الكبارات هذوما اللي يحكوا عليهم هما لو احنا اكبر منهم خاخنا. انت تحكم على واحد استاد شكون يمشي له؟ استاد اللي عمره 17 و 18 و 19 و 20 و 21 22. خويا نحبوا احنا مسؤولهم، سايبوا الجمهور، سايبوا العباد، بالرسمي سايبوا العباد. رانا باش ننطقوا عباد راهي جمعة كاملة قاعدة تخدم في الدخلة، تجي انت في ربيع ساعة تحكم بحكامك راه ما تجيش. رانا نحبوا ال club ونحبوا جمعيتنا. النقص هذا في الجمهور باش يأثر على الجمعية نتاعكم؟ بالطبيعة النادي الافريقي باش معروفة بالجماهير نتاعها. تصاور في حنبال لحد رياضي راهم ال groupات راهم كبار في مخاخهم، عباد تفهم كورة. إيه انت تو تحكي على ال groupات، groupات راهم رجال يحبوا جمعيتهم. انا عمري 17 سنة نمشي نفرش ال club نعمل في دخلة، ها باش نعمل مشاكل؟ لا ما نعملش مشاكل، انا نحب ال club. ال club اكبر من groupات تونس، ميساج نحب انا نحكي حطوا ال club ومن بعد groupات. عباد راهي تمشي للستاد باش تشجع supporter الافريقيا كما يحكي الزر الداخلية، ولا اقل من 17 سنة و 18 سنة يعملوا في الشغب. فين تريف فيها الشغب؟ يا اخي الستاد بلا غير ولاد صغار باش يحلى الستاد، باش يتعلم طفل صغير يمشي يعرف الاستاد، يتعلم كورة، يفرش كورة. انت قاعد تظلم في ال groupات، راهي ال groupات اللي هزت لك راسك، groupات راهي اللي هزها راس العباد. تو عز groupات راهي في تونس قاعدة تخدم، شوف المغرب والجزائر يقول لهم احنا في تونس رانا قاعدين نخدموا بالقدا. وربي يهديهم اللي يحكوا على ال groupات هكايا، ربي يهديهم. واحنا جمهور ال club باش نوصلوا message، رانا كنا في دين بعضنا solidaires نعيشوا. groupات الكل مصلي عني بيه على ال curva nord وبالاسامي الكل. انا راني supporter اليوم مش بالسولدادوس، بالدوجيرس وبالوينيرس والليديرس والفالدالس، نشكرهم راهم groupات راهم عزيز علينا واحنا رانا نحبوهم. وبرشا عباد ظلموا ال groupات، ربي يهديهم ونعاود لهم مرة اخرى. والله groupات الكل تلمنا راهي في الاخر، groupات تونس الكل كشخه بنزرت l'Étoile راهي تلمنا المنتخب، من بعد كلنا مع بعضنا مع المنتخب. راه بالرسمي رانا توانسة في بعضنا، يزو من الحكايات الزايدة. بالرسمي رانا توانسة، رانا رجال من الاخر، تحكوا معنا حتى حكاية. بالله نحاول الحكايات هذيا، ما عندكش امن انت في البلاد. اما راهم نحبوه الامل، بالرسمي رانا نحبوه، نقول له نحن يتلم الناس الكل في يد واحدة، يتلم يحضر معانا، يحضر. احنا رانا نمسوا امن خاطر يتلكش علينا في استادات قبل ما ندخلوا. اجي انت نحي كاسكيت، انت نحي مريول، هذا عهد المخلوع. طول ترجعنا ال répression عهد المخلوع، اجي انت بنروح، انت برمشي، وانت كذا، وانت احنا نحبوا نرجعوا تونس. احنا خديناها الثورة، احنا نجيبوا فيها الثورة مع عهد بن علي وغير بن علي، احنا نحاربوا عليها الثورة. بعد انت الجيل انا حكاية زيادة اخويا من الاخر. déplacement ات احنا نحبوا déplacer، نحب نتبع جمعيتي. كان علي انا راني نقول club وين انا حاجتي بفلوس، انا حاجتي بسيفلين وسيفرتين، انا حاجتي نشجع جمعيتي وين تمشي راني بفلوسي وعادي امي تعطيني. عباد راهي من الاخر العزوزه انا نتاعي، انا توقفت على ال club، انا الانسان توقفت على ال club، انا جرت حكاية هذيا. من العباد اللي قاعدة توصل ال groupات تونس قاعدة تعمل في المشاكل ولاد صغار، لا خلهم احنا كبار في مخاخنا ونعيشوا رجال. تونسي حر من الاخر.